ما من كاتب إلا سيفنى ويبقي الدهر ما كتبت يداه. فلا تكتب يمينك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. أرحب بكم جميعا. أصالة عن نفسي أنا محدثكم محمد خضير، ونيابة عن رئيس الرابطة الأستاذ محمود الضمور والزملاء في الهيئتين الإدارية والعامة، أهلا بكم جميعا. هذه الأمسية الشعرية من أعمال لجنة الشعر في رابطة الكتاب الأردنيين، وهي مقدمة لمجموعة أمسيات عربية لاحقة نستضيف من خلالها شعراء مرموقين. نستضيف في هذه الليلة شعراء من العراق العظيم الذي أرجو له الحرية والخلاص من الاحتلالين الأمريكي والفارسي أيضا. ولأننا في حضرة عدد كبير من الشعراء، سأعزف عن التقديمات الكلاسيكية مكتفيا بقول الشاعر الروسي يفجيني يفتشينكو، يقول: سيرة الشاعر هي شعره وغير ذلك محض هامش. وقبل أن نستقبل الشعر، شكرا ستيا، وقبل أن نستقبل الشعر على منصة غالب هلسة، أدعو الشعراء المشاركين بمحبة طبعا أن لا تكون القصائد طويلة، لأن الشعر كما أدعي وأقول بأنه تقطير للحياة في كأس من الدهشة. بالأمس ارتقى الشهيد أحمد نصر جرار في فلسطين تاركا قصائد كثيرة تستذكر دمه حتى قبل أن يولد. سأقدم الشعراء بمقطعات من قصيدة أحمد العربي للراحل الكبير محمود درويش، وذلك تخليدا لذكراهما. ليدين من حجر وزعتر هذا النشيد، لأحمد المنسي بين فراشتين مضت الغيوم وشردتني، ورمت معاطفها الجبال وخبأتني، نازلا من نحلة الجرح القديم إلى تفاصيل البلاد، وكانت السنة انفصال البحر عن مدن الرماد، وكنت وحدي. رحبوا معي بالشاعر مكي النزال. تفضل أستاذ مكي. يسعدني أن نكون معا مرة أخرى وأن نرى هذه الوجوه العربية الأصيلة وهي تلتئم تحت سقف رابطة الكتاب الأردنيين، التي أصر على أنها رابطة الكتاب العرب. لكي لا أثقل عليكم، سأقرأ مقاطع من قصائد. أقول: إذا كرهتك عمان فلعنة، وإن أحببتها فتخوم جنة، تلين لمن يلين على ثراها وتمنح السعادة دون منة. هذا تقديم لعمان. وأقول: حلمت ذات صباح، ويا له من حلم، حلمت ذات صباح أنني ملك أو قائد ملهم أو ربما ملك، وكنت أحشد قومي حول مائدتي بليلنا، لم يكن خوف ولا حلك، أقريهم الأمن قبل الزاد مبتسما، وما ملكت من الخيرات مشترك، وأصطفي منهم العباد حاشية، فالخير ما أمروا والشر ما تركوا، أصغي لنبضهم الفياض أدعية، وأستريح إذا في غيبتي ملكوا.
هم فتية صدعوا بالحق في زمن مراوغ فيه صوت الخلق مرتكب، وهم إذا دهم الطوفان دولتهم طوق النجاة، فما هانوا ولا وعكوا. سألت أكبرهم عمن مضوا شعلا فقال سيري على درب هم سلكوا، من رام أن يبلغ العلياء مهتديا فليلزم الحق تفتح دونه السكك. طبعا القصيدة طويلة ولكن تطفت من هذه الأبيات، والآن بناء على طلب من جزء مهم من الجمهور سأقرأ هذه الأبيات. صوت كأن به ما كان يسترق من قوة في جدار الصمت ينطلق، يذيع سرا بدا حكرا على دنف بنار أشواقه للبوح يحترق. تعاظم الحرف حتى لم يعد فمه يطيقه مخبتا فاشتد ينبثق. فيه الحقيقة عن ماض أحيط به فتاه في حاضر أودى به الرهق. يا منصتا لهدير الموج في شفتي حاذر، ففي قصة أسمعتها الغرق. لا تغرينك أحداث مشوقة فبعدها تجد الآفاق تنطبق، ولا تسر خلف خطو خلته مرحا بدرب من عاشقاه الحزن والقلق. قد تهتويك نجوم باسمات سنا ولست تدرك أنا يطبق الغسق. دع المخاطر للماشي على لهب وفي حناياه قلب نبضه الفلق. هذا المراقص أشباحا له قصص فيها التعقل يمشي جنبه النزق. والشيب ليس سنيا عدها ومضى، هي التجارب فوق الرأس تختفق. يبكي ويضحك كالأيام سائرة، يغفو كطفل ويغزو عينه الأرق. وفي النهاية سطر سوف يكتبه لوارثيه ومن في علمه استبقوا، سيستريح بظل النخل منغرسا سيستريح، فلا صبر ولا حنق. ينفض مجلسه من حوله بددا، فلا ضجيج إذا ما صحبه افترقوا. طوبى لمن سمعوا أنفاس لوعته وكلما شهقت أشواقه شهقوا، ومن على دربه ساروا بلا كلل وبالدليل الذي أهداهم وثقوا. وشكرا لكم. فالخير ما أمروا والشر ما تركوا، وما أكثر من تخلوا عن قضاياهم العربية، فلسطين أولا كانت ثم العراق، أتبعوها بسوريا واليمن، الجراح كثيرة. شكرا للشاعر مكي النزال. أحمد كان اكتشاف الذات في العربات أو في المشهد البحري، في ليل الزنازين الشقيقة، في العلاقات السريعة والسؤال عن الحقيقة، في كل شيء كان أحمد يلتقي بنقيضه. 20 عاما كان يسأل، 20 عاما كان يرحل، 20 عاما لم تلده أمه إلا دقائق في إناء الموز وانسحبت. رحبوا معي بالشاعر الإعلامي الصديق محمد صيف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحضور الكرام، السلام عليكم. نحن مرة أخرى نلتئم في مساء جميل بهي
سعيد أنا بهذا البهاء وهذا الجمال وهذه اللحمة الطيبة. فشكرا لرابطة الكتاب الأردنيين، وشكرا لعمان، وشكرا لأستاذ محمود رضمور رئيس الرابطة، وشكرا لصديقي الجميل على المنصة الشاعر محمد خضير، وشكرا لكل من قدم لنا الدعم لنكون بينكم هذا المساء. قبل أن أبدأ بقصيدتي التي هي العراق، لابد أن أقرأ هذه المقطوعة، أو هي مقطوعة من قصيدة بين حبين. يتقاسم قلبي حباني لشذا بغداد وعماني، يتقاسم قلبي حباني لشذا بغداد وعماني، ما بين مدينة ميلادي وربيع صبايا الفتاني، ومدينة عشق تحملني لفضاء الحلم المزداري، وهما في ليلي قمراني، وهما بنهاري شمساني، وأنا مقتول بينهما لا أعلم أيهما الجاني. أسرشت جرحي وكانت أضلعي لجما، وفي مداه تلفظت الحروف دما. أسرشت جرحي وكانت أضلعي لجما، وفي مداه تلفظت الحروف دما. حزني عنيد وكنت الثدي يرضعني، جفت عروقي وحزني قط ما فطم. أنا العصي على حزني يؤرقني همي، ودربي بدمع واصب رسم. أوقدت مشعل روحي من لهيب دمي، علي أنير دروبا تحضن الظلمة. يلوكني اليأس والآمال تهزأ بي، تجرني لفضاء يرتدي السأم. كانت سني عجافا كلها وجع، نزفت حلمي بها أستمطر العدم. ضلت مسافاتها حيرة محملة بريد قلبي الذي للآن ما استلم. ظلت مسافاتها حيرة محملة بريد قلبي الذي للآن ما استلم. شقيت من زمني أن صاغ لي لغة مسكونة لوعة محمومة النقمة. ملت حروف احتراقاتي وأسئلتي، فأمطرت باللظى الأوراق والقلم. مصائب الدهر، مصائب الدهر لم ترحم مواجعنا، فراقها نكء جرح قط ما التأم. قلبي على وطني، قلبي على وطني، لو أنها انفتحت جراحه نفذت من ثغرها حمامة. هو الذي يحسد الإشراق طلعته، والفجر مدلاح في محرابه اعتصما. أنى لجرحية ألا يستشيط لظا، إذا النخيل اشتكت أجذاعها السقما. أنى لجرحية ألا يستشيط لظا، إذا النخيل اشتكت أجذاعها السقما. هو العراق، هو العراق الذي بلواه ما هدأت، ونسفه كلما ظن انتهى عظما. ممزق القلب والأوجاع تنهشه، والحزن غول على أضلاعه جثما. يصول في ساحه نذل وإمعة، وهو الذي أرهقت ساحاته العظمى. يصول في ساحه نذل وإمعة، وهو الذي أرهقت ساحاته العظمى.
فراته مضه شوق لدجلته، وكلما راح يسقي شوقه لطما، يطوف بي قارب الأحزان بحر دجا، مغاضبا مستفز الموج ملتطما، بخافق يستثير النبض من ضرم، ومهجة في اللظى تستعذب الألم. إن الزمان اصطفاني ثم ألبسني إثما، وحملني أوزار من أثما، على صليب سني القهر علقني، معذبا بخطايا كل من ظلما، وثورتي بصياط القحط تجلدني، مكبلا بانقلاباتي يدا وفما. جار الزمان على أحرارها، فعتا صغيرها واعتلت وديانها القمما، تحوك أقدارها سعدا لمرتعد، ونحن تسلبنا الأقدار مبتسما. وأبشع الظلم أن تلقى بمظلمة وأنت حر ويمسي خصمك الحكمة. شكرا جزيلا. أحسنت أستاذ محمد نصيف. بريد قلبي الذي للآن ما استلم، ها قد استلمناه. نعود إلى أحمد العربي. يريد هوية فيصاب بالبركان، سافرت الغيوم وشردتني، ورمت معاطفها الجبال وخبأتني. أنا أحمد العربي، قال أنا الرصاص البرتقال، الذكريات وجدت نفسي قرب نفسي، فابتعدت عن الندى والمشهد البحري، تل الزعتر الخيمة، وأنا البلاد وقد أتت وتقمصتني، وأنا الذهاب المستمر إلى البلاد، وجدت نفسي ملء نفسي. رحبوا معي الآن بالشاعر الرائع حارث الأسدي، تفضل. كنت قد أعددت تقدمة لقصيدتي، ولكن حكم الشاعر محمد الخضير بأن المقدمات محض هامش تركتها، فسأكتفي بالنص. قصيدتي عدنا، باعتبار ما سيكون بإذن الله. شوقي لهذا الصرح شوق حمامي، أهدي الجميع تحيتي وسلامي. عدنا وكنا في استراحة فارس، مستأنفين لسالف الأيام، ومنافحين عن البلاد بصوتنا، متسلحين بعزمنا المقدام. ما كنت أحسب أننا سنغيب عن هذه المساحة دون ما استفهام. حييت هذا الجمع، إن رجيعه يزجي النفوس بأعذب الأنغام. أنا من بلاد ليس يحظى غيرها بندى القصيد وكامل الإلهام. أنا في بلاد ليس يملك غيرها فعل النشامى عزوة لكرامي، وشوارع المنصور صار نشيجها حزنا يصاغ بلحن كل مقام. في كل ركن من زوايا موطني جهل يسود بسطوة الإجرام. من ذا يقاضي من سعى لخرابه؟ من راح يخنق عزه بزؤام؟ قصفوا العراق بحقدهم لكنهم عجزوا لهذا الطود جر لجامي. فعراقنا عز لكل فضيلة، لا لن يقاس عراقنا بسوامي. إني لا أعجب أن يخونك خائن، أو أن يبدل تبرنا
بسخامي أو أن يقول بحقه من حقده فيعيد حقداً قولة الحاخامي. بلد الرشيد وليس ينسى فضله في العالمين، ينال فضل سنامي، وأبو نؤاس كان يهدي نخبه في الرافدين لكل جوف ضامي. بلد الجنيد وهل ترى مثلا له بين البلاد منارة لسلامي؟ هذه بلاد الأكرمين وقد قضوا، هل بعد هذا الفخر من أوهامي؟ إني لأكتب في ختام قصيدتي، هذا اللقاء يعد من أيامي. أستاذ حارث الأزدي يقول: إذا كانت بنايات العراق مريضة، أنا أقول ما حال سكانها إذن؟ مشافاً أيها العراق العظيم. راح أحمد يلتقي بضلوعه ويديه، كان الخطوة النجمة، ومن المحيط إلى الخليج ومن الخليج إلى المحيط كانوا يعدون الرماح، وأحمد العربي يصعد كي يرى حيفا ويقفز. أحمد الآن الرهينة تركت شوارعها المدينة وأتت إليه لتقتله. رحبوا معي الآن بالشاعر عبد الرحمن الشمري. السلام على الجميع. كل أساتذتي الذين سبقوني قرأوا عن الوطن وعن العراق الذي نحمله في كل قصائدنا حتى الفكاهية. سأخذكم برحلة عشق مال الأولين. يتثاوب نهار العيد ولا راح البلابل يضحكا، والذيب الذيب حد الآن يتراوال عثرة ضان، موسيقى هنود وقتك والدمع ثعبان. والذيب حد الآن يتراوال عثرة ضان، موسيقى هنود وقتك والدمع ثعبان. يأشر شارع العشاق للشياب، يحرش شارع العشاق بالشياب، ذاك فلان ذيك فلان يم فلان، نظرتهم عمر وقت ويسولف المضموم، هو اللي ما عشق لو يحط تاج ملوك هم يتنطر السجان. هو اللي ما عشق يحرش شارع العشاق بالشياب، ذاك فلان ذيك فلان يم فلان، ما هو اللي ما عشق لو يحط تاج ملوك هم يتنطر السجان. هو اللي ما عشق انسان مش انسان، هو اللي ما عشق انسان. يا محلى الرجفة قبل مصافح الخلان، من يجبل حبيبك تشق زيج القاع. يا محلى الرجفة قبل مصافح الخلان، من يجبل حبيبك تشق زيج القاع. سفرة ربع جنة الياس وحروف السوار متاع، سفرة ربع جنة الياس وحروف السوار امتاع، وياخذكم نسيم الروح حد العيب وتصحون على سد خجلان. هو اللي ما عشق انسان. انا بطروه العشق تيبس عروق الروح، واتشاقف لوينك حد نزيز الراس، واطيح ويا الدمع دخان، وانا بعدك خرابه مقبره مطارح بروح الجان. وكوينك انا بعدك، انا بطار العشق تيبس عروق الروح، واتشاقف لوينك حد نزيز الراس، واطيح ويا الدمع دخان، وكوانا بعدك خرابه مقبره مطارح بروح الجان. وينك وامتلت ربعه جروح من الخلق عميان، وينك امتلت ربعه جروح من الخلق عميان. عقبك بوز دله، عقبك بوز دله، اشتعل مام الشوف احس بثلمه الفنجان. تذكر احسن الله، وكعقبك بوز دله اشتعل مام الشوف احس بثلمه الفنجان. تذكر
تذكر من نصيح اسمك بكبدي وتفك باب الروح تصرخ هان وزعلك واشتهيك دموع وزعلك واشتهيك دموع أبروزها بخضار الروح تتعلق على الحيطان ترسم هيبة أمي ترسم ضحكة أمي ترسم ضحكة أمي وصورة ابني الجاي واضحك لك ضحك سكران وبشرنك يا اللي مخلي العمر مضمار أنا بعدك طريح أحزان أبشرنك يا اللي مخلي العمر مضمار وكان بعدك طريح أحزان وذكرنك مواسم صوت ماكو واشتري الإزعاج شروة قول ويلكمن الصبح لكم الطفل مشلول يلكمن الصبح لكم الطفل مشلول الهدوء يجيب صوت مطافر الجيران ضيعني البعد وسط الهس الطرواك أزورك ما يتمن والشوايب كان بياض الشيب ولمع لوحتك بالروح أقول عيب أزورك ما يتمن والشوايب كان بياض الشيب ولمع صورتك بالروح أقول عيب نظيف أخلاقي ذمة فقرة ما تهوى الجفوف حزان نظيف أخلاقي ذمة فقرة ما تهوى الجفوف حزان إش عمل صبح وخذاك الليل إش عمل صبحي وخذاك الليل وكان من اشتراتك بالعمر والآه وكضي عنك حلف صبيان روح وليل بعدك تشلشل على الروح ووعدنك لدورك حد صباح الشيب وطلعك لو بقلب البايقك غرقان وردك ووعدنك لدورك حد صباح الشيب وطلعك لو بقلب البايقك غرقان وردك مزهرية هول هبة ريح أردك هبة الريح المرأة معدلة أردك مزهرية هول هبة ريح وتوازن خلق شيطان وكأنا بكل المخاطف والنفس مشلول عنده للخلق يا هوه هو ما عشق إنسان مش إنسان صاحب الأخلاق النظيفة عبد الرحمن الشمري كل الشكر أصلي أصنص هذا يعني ربما يعني تكون الكلمة غريبة لكن أقول مستغرب كيف يحتل أو كيف لهذا المحتل أن يحتل العراق بهؤلاء الرجال وهؤلاء الشعراء والله أنا يعني هذا شيء سؤال كبير حقيقة إن شاء الله طبعا إن شاء الله ومن المحيط إلى الخليج ومن الخليج إلى المحيط كانوا يعدون الجنازة وانتخاب المقصلة أنا أحمد العربي فليأتي الحصار يا أيها الولد الموزع بين نافذتين لا تتبادلان رسائلي قاوم إن التشابه للرمال وأنت للأزرق وأعد أضلاعي فيهرب من يدي بردا وتتركني ضفاف النيل مبتعدا وأبحث عن حدود أصابعي فأرى العواصم كلها زبدا آلاء توفيق رحبوا معي بالشاعرة الأنيقة آلاء توفيق تفضلي أول قصيدة ستكون عن دجلة ودجلة هي دائما عشق روحي والهيام الذي أحيا معه فأقول لدجلة دجلة يا غرام الفجر يا أغلى من الولد دجلة يا غرام الفجر يا أغلى من الولد رجوت الله يحميك من الآهات والنكد ونمت أسيرة الضمأ وجوفي ملؤه كمدي وجدت أكفك العذبات
بعذب الماء نحو يدي ليصبح زائلا عطشي وأروى منك للأبد. رجوت النفس أن تقوى وبالأشواق فاستزدي، عسى في الحلم تأتيني وتسقي ضمأة الوجد. سلاما دجلة الخير، سلاما عشقي الأبدي، سلاما عشقي الأبدي. ومقطوعتين شعريتين في حب العراق من الشعر الشعبي أقول بهما: بعمري أول اسم اسمك حفظته، بعمري أول اسم اسمك حفظته، وعلى البيبان خطيته وكتبته. بعمري أول اسم اسمك حفظته، وعلى البيبان خطيته وكتبته، وتهجيت أنا حروفك من تهجيت، وتهجيت أنا حروفك من تهجيت، حبيب أنت وأبويا وأمي أنت، كلي فدوى لك، كلي فدوى لك يا زين الأوطان. أنا كل العمر لجلك نذرته، أنا كل العمر لجلك نذرته. وأقول أيضا للعراق، وتحملني آهات الشوق ويؤلمني وجع الفراق، وأقول للعراق: أرسل للوطن كل التحيات، عراق الخير يبقى القاعة جنة. أرسل للوطن كل التحيات، عراق الخير يبقى القاعة جنة. تظن انساك يا صاحب الوقفات، يا ابو حضنة كبير البي كبرنا، ابونا المغفل لحظة ولا بات، يظل سهران ليلة لو سهرنا، يغطينا بشفوفه الكلها طيبات، يغطينا بشفوفه الكلها طيبات، ويلفلفنا بحنان بدون منه. وإذا بالنوم جفلتنا المنامات، يكون كل منام اللي يقرب لنا. تفز جروحنا ويا السلامات، على فرقك يا يابن جبرنا. إذا ترابك سكن جوا المسامات، إذن ما غبنا لسه بيتك إحنا. وإذا تبعدنا أميال ومسافات يدثرنا حنانك يا وطننا. إذا سألوا نسيتوا نصيح هيهات، هم ينسى الجسد فت قطعة منا، ومو قطعة جسد انتغلى من روح. ومن بالغ إذا نفديك كلنا. شكرا لكم. شكرا الشاعرة لا توفيق، ورحم الله الجواهري. حييت سفحك عن بعد فحييني، يا دجلة الخير يا أم البساتيني. يا أيها الولد المكرس للندى قاوم، يا أيها البلد المسدس في دمي قاوم. الآن أكمل فيك أغنيتي وأذهب في حصارك، والآن أكمل فيك أسئلتي وأولد من غبارك، فاذهب إلى قلبي تجد شعبي شعوبا في انفجارك. يا أحمد العربي، لم يكذب علي الحب، لكن كلما جاء المساء امتصني جرس بعيد، والتجأت إلى نزيفي كي أحدد صورتي. يا أحمد العربي، لم أغسل دمي من خبز أعدائي، ولكن كلما مرت خطايا على طريق فرت الطرق البعيدة والقريبة، كلما
آخيت عاصمة رمتني بالحقيبة فالتجأت إلى رصيف الحلم والأشعار كم أمشي إلى حلمي فتسبقني الخناجر. رحبوا معي الآن بالشاعر فارس الشمري. أجر أجر للغربة بي ترد لهلها روحي وما شفت واحد. أجر أجر للغربة بي ترد لهلها روحي وما شفت واحد. لهلها اللي يقول لي ما لها أحد. لهلها قرابة بكل كتر بالناصرية ومشتي أضحك من صدق ومشتي أقعد ويا ربعي وبيهم أرفع هامتي ومشتي أسمع كلمة تهون من أهلنا مشتي أضحك من صدق ومشتي أقعد ويا ربعي وبيهم أرفع هامتي ومشتي أسمع كلمة تهون من أهلنا ما أريد أسمع القسطة يقول لي حيلك مالتي. وعندي فد رغبة بسيطة عندي فد رغبة بسيطة البيت يرجع حتى جدد لون حايطنا القديم موش بالغربة وجدد قامتي موش بالغربة وجدد قامتي وبيت نتمنية أبوها يذبها يا رب وفقها بكثر ما أحبها الما ياخذ اللي يحبها عايش بالخوف اش ما بالغ اش ما كابر اش ما ذمها ومن يقعد بمصباح عرسه بيالون ينخطف وجها ما لمح قذلتها وش يحكي ويا الغير وش يحكي ويا الغير لو تحكايات ما يستل الذلة بهمس كلمتها قلولها مسامحها بس خلي تعود خل ترجع الروح العمر ربتها قلولها مسامحها بس خلي تعود خل ترجع الروح العمر ربتها قلولها مسودا وبس انت دواه دنياته ظلمة ترد يا شمعتها خل ترجع ومو مهم ياه الغلطان بس المهم آخر نفس شمتها وصح ما عشت وياها مثلي اثنين حبوا ولكن أضحك الضحكتها والضايق لضيقتها وتعدى الناس واكسر بروحي بكثر ما كسرتها غير اللي يحب للي يحب ينذر كل شي شي تريد روحه وشنه لو ذلتها خل كل شي بيه يصير بس هي بخير ما إلها حق روحه وتقول ذاتها خل تذكر كانت تسميها الناس هاي العزيزة الصاف يلعشقتها الماخذها خل يحكي لي رايد أرتاح هم مثلي يعرفها من أثر مشيتها من تحكي هم يعرف بداخلها شمات ما يعرفوا أنا أدري حيموتها قلوله بتروح ياخذ مو بتناس الماخذها خلي يحكي لي رايد أرتاح هم مثلي يعرفها من أثر مشيتها من تحكي هم يعرف بداخلها شمات ما يعرفوا أنا أدري حيموتها قلوله بتروح ياخذ مو بتناس بتروحي هاي وروحي محتاجتها وقلوا له قاوم كل شي بالدنيا وعاش بس اللي ما مقاوم عليه دمعتها وتدرون شنه الباقي من نكفة ذيك أم العيون الموت تب نظرتها ضحكاتها وكلمتها له ويم تلقاك وأجمل بقايا يامنا بصورتها سلامة أنا يعني في حضرة الشعر وفي حضرة العراق اسمحوا لي أن أتلو قصيدة بين أيديكم وهي يمكن أول مرة الأستاذ محمود الضمور الآن يعني بشرفني أني أقرأ أمامه وأمامكم جميعا تسمحوا لي؟ يعني إحدى المذيعات في مرة بتسألني قبل البرنامج شو هيك باللقاء بقول لها شو بدك تسأليني؟ قالت بدنا نحكي عن الوضع العربي أكيد فأجبت لا تسأليني أتعبتني الأسئلة هرم الجواب كأن ثغرا أهمله الصمت غيظ والكلام مشيئتي إن شئت طاولت الردى كي أسأله كم راحل حمل الفرات رفاته حتى استوى في كل بيت أرملة شقت ثياب القهر لا حزنا على صمت المنازل
بل ضياع المنزلة لما مشى، لما مشى متخففا من ذلنا، نسر العراق وذلنا قد أثقله. رجفت رجفت أيادي الغدر لما طوقت عنقا تبسم في فضاء المقصلة، ومضى يرتب للبلاد نهارها، لكن موتا في الظلام تعجله. شكرا، شكرا جزيلا لكل واحد منكم. سعداء نحن أكيد في رابطة الكتاب الأردنيين بهذه الشراكة العربية التي نفخر دائما بها. سيكون هناك أمسيات عديدة لاحقة لأخوتنا الشعراء العراقيين، وأيضا هناك أمسيات كما نوهت ابتداء عربية، أرجو أن تشاركونا أيضا كما شاركناكم هذه الأمسية الماتعة حقيقة. عمتم شعرا وجمالا، أرجو أن نلتقيكم مرة أخرى وأنتم بكل خير.